السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا كامل بخير ولاباس. اللي مر على القناة أفكار الزنبق قول لهم مرحبا بكم، اشتركوا في القناة راح تلقاو معلومات جد قيمة. إن شاء الله اليوم نكملوا سلسلة التداوي بالطين أو الصلصال. نبدأ بالأمراض الشتوية وأمراض فصل الشتاء لتصيب الإنسان من التهاب اللوزتين أو الجراجم أو الحلاقم. عندك أمراض السعال، الرشح، إنفلونزا، المهم مسميات كثيرة وأمراض متعددة لتصيب الإنسان في فصل الشتاء. المهم عندي هذه الوصفة البسيطة اللي راح نديروها قبل ما نبداو نفصلوا الفيديو. وصفة من الزعتر البري واللويزة أو كما نسموها احنا لا فيرفان أو تيزانة. ملعقتين كبار تاع تيزانة أو اللويزة زائد ملعقتين كبار نتاع زعتر بري. نضعهم في ماء يكون 1 لتر من الماء باش هكذاك نستعملوه في طول اليوم. هذه التيزانة نستعملوها طول اليوم نشربوها. اللتر مغلي وسخون نستعملوا فيه هاد العشبتين ونخليهم يتفاعلوا مع بعضهم 1 ربع ساعة، ثم نستهلكهم مع قليل قطرات من زيت حبة السوداء. حبة السوداء معروفة، وصى عليها النبي ووصى بها النبي صلى الله عليه وسلم، شفاء من كل داء إلا السام. هذه هي الوصفة الأولى. ثم نتطرق إلى الأمراض التي تصيب الإنسان في فصل الشتاء، منها التهاب اللوزتين. كيف نستعمل الطين؟ كنت بينت في فيديوهات سابقة الطين. قلت التهاب اللوزتين أو الجراجم أو الحلاقم كمادات من الطين يعاد 3 مرات أو 4 مرات على حسب المقدورة على الرقبة. وكنت وريت الطريقة كيفاش نستعملوا الطين كيفاش نوجدوه. ما عليكم ترجعوا للفيديوهات السابقة، راح نحطهم في صندوق الوصف. عدة مرات قلت في اليوم نستعملوا هذه الكمادات على الرقبة مع غرغرة بماء الطين. نديروا شوية طين في ماء ونخلوه يصفى مليح ونشلوا، نديروا مضمضة بهذاك الطين عدة مرات في اليوم كذلك، ونستمروا هكذا حتى نرى تحسن. يعني ما تقوليش نهار الأول ولا، لازم تكرر العملية إلى 2-3 حتى ترى تحسن. صدقوني والله الطين غير معجزة، سبحان الله العظيم، يعني شفاء من كل داء. تضخم الغدة الدرقية كذلك أو الجواطخ كمادات من الطين ثاني في الرقبة يعاد مرات ومرات في اليوم مع غرغرة بماء الطين. عندك الجروب أو لارنجيت التهاب الحنجرة، الأحبال الصوتية، التهاب الأحبال الصوتية ثاني يروح واحد صوته يولي ما يقدرش يهدر، يصاحبه سعال وغير ذلك. عندك كمادات من الطين على الحنجرة يعاد 3 مرات في اليوم مع غرغرة بماء الطين. كذلك عندك البنوموني أو التهاب الرئتين. عندك البرونشيت ثاني لما تكون الحمى لازم نستعملوا إلا السوائل، لازم تكثر من السوائل لما تكون الحمى. كذلك نستعمل كمادات تاع الطين، ما نديرهمش على الصدر، ما نديرهمش على الصدر، نديروهم على أسفل البطن. كمادات من الطين على أسفل البطن 2 في اليوم. مليك الأمراض اللي قلتهم لكم، وهذه الطريقة اللي نوري لكم فيها لبنتي درتها لها في رقبتها. هاي لك الطريقة كيفاش نستعملوها. إن شاء الله تكون الفيديو عجبتكم. إذا عجبتكم ما تنسوليش بلايك باش يوصل كامل المشتركين ويستفادوا من هذه المعلومات اللي أنا مديتها اليوم. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.